توفي فجر اليوم الشاعر سمير صبيح إثر حادث سير بطريق بدر الكوت في محافظة وسط. قلت لها هذا البشر بصرخة بديت العمر وصرخات من ينتهي وما حد يروح وياي. أعزيكم ونفسي باستشهاد الشاعر الشاب علي رشا. اللي يحبك من صدق لو سهم يتلقاك، اللي يحبك من صدق لو سهم يتلقاك، ايش يلم القاع تصغر لما نتودعك، اللي يصير مرايتك يندل حسرتك وين، ويعرف وين بيك مشودر الوجعة، اللي يظفر حيرتك بجفوفة تلقى اعذار، الحنينك بيه الطشر يقدر يجمعك. حبيب علي سمير، تحياتي لك، تحياتي لوالدك، تحياتي السيد علي، تحياتي كاظم جوية. انا اعتذر لان ما لبيت الدعوة، بس عندي ظرف كان ظرف اقوى من عندي يعني. والله اتمنى لو جابك احمد اسماعيل. انا مشتاقين لك عمو. شو اخبارك عم؟ هاي وياكم بعد. انت لو انا ما جبار، شلونك حبيبي؟ كبير الحبيب استاذنا، شلونك شلون صحتك؟ مكانك خالي. انا اسف والله عندي ظرف يعني كان اقوى من عندي. يلا الله كريم، مقضية بس كون مو بصعوبة. لا ما بصعوبة ان شاء الله، هو شغل ان شاء الله. جبار يا حبيبي، اقول لك كم سؤال. اي عندك حرقه بالبلعوم، تشتم الاشياء صحيح؟ شلون؟ يعني حرقه بالبلعوم ما عندك؟ اي عندي. اي حاسه الشم موجودة؟ ولا الواس. لا عاد كورونا اخوي بعد زين ما تجي. جيب انا مو كورونا. حبيب ابو علي كونجويه، تحياتنا لك استاذنا سمير صبيح، انت علمتنا، تعلمنا على قصايدك، تعلمنا من عندك الكثير، تعلمنا الشعر الحقيقي. سمير صبيح، احنا نشكر الله سبحانه وتعالى. بعد ان كنا معجبينك كنا بصرنا اذا تقبلنا اصدقائك يعني وسمينا بسمانه. احنا كان يكفينا شرف ان نكون معجبين سمير صبيح، معجبين شعر سمير صبيح، وهذا يكفينا شرف. هذه هي اصعب اللحظات التي امارس فيها عملي الاعلامي، حيث وفاة الشاعر الكبير والزميل العزيز جبار رشيد، زميلنا في شبكة الإعلام العراقي، حيث وافته المنية أثر مرض مفاجئ. إنا لله وإنا إليه راجعون. أركض ما أطيح وبيا شمت القاع، ومو أنا اللي يظل يا أهلي يفوت. أركض بالعكس لو بيا دار الكون، أصير أنا اللي يهد والناس مشهود. وأقول الموت عز وعيشة الأحرار مو شغلة أمان وكلمة مكبوتة، وهنيال من أموتك وأخلص من الموت، وأشيل أنا وأركض بتابوت، وأصير خوف أخوف وأنا عايش موت، مش حد اللي يجيني وآتي من بيوته. ميتين المقابر ما تشيل سيوف، تجيب اللي يطب بليل الموت. الله تخليني على حاله ارض اصير الليل. ميتين المقابر ما تشيل سيوف، تجيب اللي يطب بليل الموت. يا هيطب تخليني على حالي وارض اصير الليل، من يقدر يضم الليل بسكوت. مرات البشر بعيونه حكي يصير، مو كل السوالف واضحة بصوت. الله التماثيل الطبح الخرس والصفنات تحكي قد معانه وهي منحوت. صحيح. طبعا من امام مستشفى الشيخ زايد انتقل الى رحمه الله الان الشاعر زيد السومر. الطاقة الشخصية زيد محمد حسين غني الياسري، خريج بكالوريوس تربيه لغة عربية. جميل. ما متعين وما متزوج، ما عايف المظاهرات. مشهد غيابك خرابه وصوتي مبحوح الشصيح، الشوارع كلها مسكونة وصفير وصوت ريح والهياكل والجماجم ملحمة، والناس كل الناس ميتة وحد يعثر وطيح، ولو خبر منك يجيني الناس تعدل من جديد، ضوى يبين من بعيد، مطر ينزل، شمس تضحك، المشانق تنصب مرجوحة الأطفال الشهيد. من يموت شاعر تحزن النجمات والأشجار تبكي تقول شاعر مات، والأنهار والأزهار تمشي أرواحن ويروحن شيعات، حبات الرمل من أجل تشوي قاع، وصقور الجزيرة الموت حزنانات. انا ردت انساك بس شوقك كبير، ردت اقول لك روح والفضل تعال، وانا جنحك لو رحت بيمن تطير، ليش بجناحك تحط بعدك شكال؟ هاي نزوة وتنتهي وباكر تحير. اسمعني مرة واصفن لهذا المثال، انت يم عيونهم ما وجدوك، فلع كورة مغزلك شوف شطوه، بس يراوك الجرف ما عبروك، هم صح شراع بس انا الهوى. احرقني قلت له حطب بيت فوانا احتمل، كيف حرقني ودفع وطفاني بعد الحرق، قلت له ضميرك صح؟ لا، قال اريدك فحم مرتين راد اشتعل. بس المحترق يفهم حكي الدخان، او يعرف حرورته ويفهم سبب علته، مثل عاشق بغربه ومرة وقت غروب، يفرفح من يمر طار الهوى يموته. ما رهمت ويانا تقول ما اعيش، بمحكمة القدر طلقنا الافراح، طيور الخير هجن عافن البيت، وغراب الفقر بمكانهن صاح، مسودن بختنا وحظنا مشلول، ومن كثر الحزن منهن على الراحة، على الجاهل قبل نتنقب نقاب، هسه يموت ابونا نقول يرتاح، ما دام الموت ارحم اللي يموتون دمشونا لعد كل احنا نرتاح. بعدك ولا جاي اعرف اهوانا وفي مو انت تسوى، فتعاملني تلاقيني الاقوى وانا اغلى من ايش يجي ببالك. مشهد غيابك خرابة وصوتي مبحوح ايش يصيح، الشوارع كلها مسكونة وصفير وصوت ريح والهياكل والجماجم ملحمة، والناس كل الناس ميتة وحد أعثر وطيح، ولو خبر منك يجيني الناس تعدل من جديد، ضوى يبين من بعيد، مطر ينزل، شمس تضحك، المشانق تنصب مرجوحة الأطفال الشهيد. أنت عاشرت جبار رشيد؟ الحلقة اللي أبديها كلام معلمي الأول ومدرستي الأولى المرحوم جبار رشيد لابد بأن تكون مميزة. بكلمات المدرسة الأولى الكبير المرحوم جبار رشيد نفتتح حلقتنا لهذا اليوم. أنا موضوع جبار نقطة ضعف، هي تسمع القصيدة ما أفهم. منين نجيب مثلك حتى ننساك؟ ومنو اللي مثلك يعوضك لو خسرنا؟ الشبه كل 40 حكاية تنقال، وإذا واحد يصح كان انتظر. الله. تعال الجرح جن وما رضى يهيد، وحكينا وياه ما ينفع عذرنا، يشق روحه على طوله وينكت جروحه، وقضينا خيوطنا وملت نبر. الله. ايش وقت يندق علينا ويضحك الباب ويترس بيتنا وصوتك يسرنا، وترد انت ويجن الراحن وياك وتجيبه وياك يا الله. جبار رشيد قبل ما اتاثر بك كشاعر تاثرت بك كانه انسان محب يعني، وكان يعبر عن اللي بداخله. شنو كان شعورك بذكر جبار رشيد؟ يعني تقدر تقول فخر، لان جبار رشيد كلش احبه. وين تسمع شعر؟ يمه. كل جبار رشيد من الالف للياء، من الالف للياء. اول مرة ابكي على شعر كان من خلال قصيدة كون تشوف، صدق حسيت انه ما عرفت يعني، لان قصايده تحفظها لا اراديا، تحبها لا اراديا، تبكيك لا اراديا، يعني ما اعرف شنو اللغز. واجبي وهمي ومسؤولية الشعر كون اشوف روحي ايش خلى بيها الخوف، وكون اشوف حالي قد لك ملهوف، كون اشوف بشفاف الحزن ما خلى بسمة تعيش، كل من قمت ابوسه بخده اطلع. كون اشوف خلصت الوجوه وشفت كل الناس كلها وجوه غربة ولا وجه معروف. بيني وبين نفسي ايش قد افكر بيك، اقول ايش معنى انت، ايش معنى انت شاغل ظنوني، مو اول عشق خاطر تشل الحال، ولا اول جمال تشوفك عيوني. الله. شجاه الروح يمك ذبت الاسرار. الله. وليش ارجف عليك وينخطف لوني، وحتى الناس، حتى الناس قامت تعرف بهالحال، ما اعرف شقلهم من يسالوني. الله الله. يطبون بصفنتي وعنك يدورون، يلقوني افكر بيك يلقوني. صاحت كلها صاحت هذا باق فلان، وما عاد لقوك وبيك تهموني. الله. تهمون بمحبتك والله لو يدرون على ضيم العلي يظل يواسوني، ما يدرون عايفني بمهب الريح. وانا وياك عفت الماء يعوفوني. الله. اللي يحبون ايش كثر والجيت يتانون، واخجل من كثر ما قام يتنوني. الله. وانت ما تحبني شلون بالله وياك امر بيك ما امر باللي يحبوني. الله الله. الله يسلمك. بعت اللي شروني، عفت اللي شروني، ومن ارد شلون هم سوى بعد والنوب يشروني. حبيتك شجان وما حسبت حساب، خيعونك علي مو انا خيعوني. ما تحبني واحبك والمصيبه النوب اريدك وانهزم من اللي يريدوني. الله الله. ومن دونك صرت ما اعيش ويا الناس، وانت بكل سعاده تعيش من دوني. ليش ما تزوجت؟ سبب امتناعك عن الزواج هو الحب القديم؟ الموضوع هو قسمه ونصيب، واكو مرات واحد يجوز منتظر انسانه يعني. هسه هي لو قدامك شو تقول لها؟ اقول لها احبك، انا باقي على مودك فايدني كذا يعني. خذني يمك بعد ما اظل كل عذر لا تعتذر. لي العمر وعمرك مخلص بعد ما بي صبر. خلينا نلم احلامنا ونحفظ صورهن قبل لا ياخذنا بدرب الفجر. دلينا عليك سنين تايه بيك، امشي وياي دورك خاطر اندلك، عرفني على شخصك رايد احكي وياك بس كلمه وبعد ما غيرها نقول لك. واحده من الثنين او واحده راح اختار، لو كلك احبك لو احب كلك. اسال ليش احبك حتى اقول لك ليش، وليش ايش ما تسوي وياي اقبل لك. لحظة موت عمر سنين كلهن خوف، بس وياك امن لما نوصل لك. وانت اخر نفس وش قد عزيز تصير، وبلحظة الموت تريد نلملك. خيط على الجرح باللحم صرت وياي، لو كل الجروح الطيب ما فلك. تعرف كل شبيه وما عرفت شبيك، لغز حلك لغز من يقدر يحلك. واشرد حتى جيك وما ادري ليش الخوف، خاف تخاف مني بسدك اختلك. مثل ظلك اظل والليل يقضي الليل، من تطلع شمس من طولك انزلك. يا المالك حلم على البال، يا آخر صدق للروح منك قامت الصفن. يا الساكت عشق واسرار بلال الشوق لما ترمش يأذن. يا التصفن سما ونسمات الشمس والطير والروجات كلها قبالك الصفن. طرف عينك ايش عده وياي وانا ويا متوهدن. ايش مدري الزعل بلون ما موجود من تتعارك يبين. الله. وش مدريني بعد كل كاس شمت ثوبك تجنن. ايش مدريني؟ ايش مدريني الزعل بلون ما موجود من تتعارك يبين. الله. وش مدريني بعد كل كاس شمت ثوبك تجنن. تزعلني وتدفعني بنفس محروق واشتمك واقول الله صرت مدمن. الله. وترخصني وتغليني حسب ما تريد واقول اللي يعرف يثمن. خل افتح لك الانستغرام. انا اذا بنيت تكتب وياي اقول هلا عمو، صغير كبير اقول عمو، هلا عمو. وهذا اللي تكتب عليه ما قلت لي هلا عمو. لا انا كتبت عنهم، كتبت عن حبيبتي. ما اقول لك حبيبتها. حبيبتك ما قلت لي هلا عمو؟ لا ابدا. لا لا لا. يا صاحبتها اللي وصلت لدارها، احكي لي عنها شلونها وش اخبارها، ايش دار الكلام اللي بينك وما بينها، ايش كانت تقول لك هي نظرة عينها، وش قالت وما قالت من اسرارها. يا صاحبتها عيون ما ينسنها، خليني اشوف عيونك ايش شافنها، انطيني ديك اللامسن جفينها. الله. لمساتها تظلت بجفك وين؟ وينها؟ محتاج بلكن يطفى نارها. ايش قالت علي؟ ايش لمحت؟ وش ذكرت؟ ما وصتيت، ما سلمت، ما اعتذرت. الله. وهواي ظل من السوالف عندها. عين اللي خذتها وياها يمتى تردها؟ ايه. ولو خيرون اختار هم اختارها. إيه؟ يا صاحبتها يا اللي وصلت لدارها، احكي لي عنها شلونها وش اخبارها. صوتك ندهنا ومو حلم. وفزيت من نوم وقلت مو صدق، لا يمكن صدق. الله. والروح وي صوتك مشت، ناديت والخطوة بعدت والصوت ويمشي الجدم من يلحق ما يلحق. الله. وعلى الأثر، الله يسلمك، على الأثر نمشي على الأثر، والشوق سابقنا سبق، يم بابك ويا حيرتي ما ادري شنو دهن وجابني. وحتى نسيت شلون على الباب مندك. الله. ظنيت ما اشوفك بعد، من شفت ضويات الدرب يطفونها ما تعتلك، ومن شفت شتلات الفرح مات الفرح وملثمه والحزن صار سنين ياكل بالعرق. الله. رادوني ما اشوفك ابد، ضموا تصاويرك علي واعلنوا لازم نفترق. الله. شالوك حتى من الحلم. الله. وحلمك يجيني بلا صور وبلا خلق، لما افز يبكي الحلم واثنين على الراس نتقابل. الله. رادوني ما اشوفك ابد، والعين مثل ام الولد وانت الولد، لما اجت ما شافتك الجفن صار الزيج قامت بيتشك. الله. خليني اسولف لك بعد يا حال من بعدك صرت، غصن وخذوني من الشجر وذبوني يم نار الهجر، واليوم باكر احترق عشت بطرق روح وسوادين العشق. الله. واسال عليك وتيهت. اي. واسال منه وبيمن اثر، ونسدن بوجهه احس كل الطرق. الله. والقى الاسيده وكيفت والقاها الكلمات ويضيع الحلق. يا حال من بعدك صرت، خلينا اسولف لك بعد يا واهسي وغيرك منه، والروح جت مسودنه وش بقها ويا روحك شبك. لا تبكي طيح ويا النفس، لا تبكي طيح ويا الدمع، ومناشغ شهقني شهق، وبريتك يا ريتي لما اصير لك نفس لا خنقك ولا اختنق. الله. انا باكر انا انام اليوم من ساعة قلت لك قعدت الصبح لقيت روحي عدل ضحكت. انت مو سعيد؟ لا اكيد اكو انكسارات واكو خسارات اكو حزن اكو هم كبير، بس ما يمنع ان تبتسم. ثانيا انا اكثر واحد يمكن يضحك في العالم. ما رهمت ويانا تقول ما اعيش، بمحكمة القدر طلقنا الافراح، طيور الخير هجن عافن البيت، وغراب الفقر بمكانهن صاح. مسودن بختنا وحظنا مشلول، ومن كثر الحزن منهم على الراحة. على الجاهل قبل نتنقب نقاب، هسه يموت ابونا نقول يرتاح، ما دام الموت ارحم اللي يموتون دمشونا لعد كل احنا نرتاح. اريد انولد مرت الله وبعد ما اموت من عدل، اريد انسى واعيش الشوق واقول للقيس لا تزعل، بليلة ظل بعد من شوق وعيون الجثث بالموت تتغسل. اريد الموت مني يمر علي ما يخاف بس يخجل، متنا هواي كان في الموت الدلل. قمت كل من ابوسه بخده اطبعه، قال انت ايش رايح لك؟ قلت له رايحت للدنيا كلها. ما ننتظر الناس تموت حتى نكتب عليها. خابروني بانه متعور برجله وكذا ولازم تجي حتى نطلع للوضعيه. فجيت مهتر رجلي. اخابرهم يقولون والله ماكو شيء، يقولون برجلي ما يمشي. المفروض اروح انا وانت تلحقني. انا بسنتي انا سبقك، ليش تسبقني؟ شلون تروح وتفك الشراكة؟ شلون سهل الشغلة عندك من تفارقني؟ الدنيا ايش عندك وياي؟ يومية بمدينة اشوف الناس والناس حكيهم مو حكي. اخذت ايش قد اخذت؟ حرمتيني صحبتي، لحقتيني على بيتي. من تجيني لا تكلمني بغرام وعفي عوف الشوق لا تحكيني. انا ليل بلاي واهس ما انام، شلون لو صرت انت واهس ليلي؟ شلون لو حبيت شكلك والخصال؟ شلون لو باكر تروح وتعتذر؟ انفرد لما اقول لك تعال وتنتظر لما اقول لك انتظر. دنيا مو دنيا تعشق يا ابن الحلال. وانت ما تحبني شلون وياك؟ امرا بيك ما امر باللي يحبوني. عفت اللي شرون ومن رد شلون؟ همس وبعد والنوب يشلوني. حبيتك شجان وما حسبت حساب. خيعونك علي مو انا خيعوني، ما تحبني واحبك. بالمصيبة النوب اريدك وانهزم من اللي يريدون. ومن دونك صرت ما اعيش ويا الناس، وانت بكل سعادة تعيش من دوني. لمحت لك 1000 مرة وانت تعرف غايتي وما طاوعتني، وسولفت لك سالفة عاشق خجول وانت تعرف هو انا وما عرفته وخجلت. وسولفت لي على الحرب والموت. والدم والضحايا وكلمه المحتاجه ما سمعني. وكل شيء قلت لي، كل شيء قلت لي، وكلمه الميت علي عاندت روحك عليها وعاندت، وبينا كلهن عليك، وانتفض وجهك بوجهي وصيحتني وضيعتني. وهسه من طاحن سنين تذكرت. الله، ليش من قلبك رجف ما صارحتني؟ ايش بيك من عينك خذتني؟ تذكرت موقف بكيت وطيحتني، ومن جيتك حتى بحكاية كذب ما جاملتني، وانا جيتك غاسل جفوف بورد من سلميت. الله، وانت غاسل جفك بماي الغرور وصافحتني، وكل شيء ما واضح عليك، وانا حتى هدومي تهواك واحسن فاضحتني. يشكل ايامك خسارات وضياع، وانا شي حبيتك سنين احس رابحتني. تعال امسح دموعك وارسم افراح على عيونك وخدك والشفايف، وما عليك بحزن ذيك المواضيع، وراح اختار لك احلى السوالف، وما علينا بعد بالرايح وجاي، ما علينا ولو بس ابقى خايف، اخاف عليك من عين اللي يحسدوك، ومن عيون تجار العواطف. يا ابو شراع الترف، يا مهجج الريح، اضمك وين من عين العواصف. تعال بروح ابدلك. الله، شو اللي بالروح؟ اجازف بيها بيك وما اجازف. ايش قد شايف عشق واحبابنا هون، بس مثلك عشق صدق ما شايف. درب تفكيري كثر البي يمرون، ولقيتك بالدرب بس انت واقف، وشغلت الفكر كله وصرت موضوع، وانت بهالامر ما انت عارف، وقلت للروح احبك والقلب قال ماكو اشكال عندنا وما يخالف، وانا الصادق بحبك وحلفت بيك بطولك بالعشق بالوجه حالف. خذني يمك بعد ما اظل كل عذر لا تعتذر. على الجاهل قبل نتلقى منقاب، هسه يموت ابونا نقول يرتاح. ليش من قلبك رجف ما صار؟ متنا هواي ما حد ميت. انا بلياك مدري شبيه ما بيه، زلف وبلايه تركيه. الله، درب ما بيه كل جيه، نهر فاض وتبع مية رجع بس ما لقى له جروف. سولف بيك لاخر لحظة بالليل وترد من الصبح تشغل فكرة. الله، منين نجيب مثلك حتى ننساك؟ ومن المثلك يعوضك لو خسرنا؟ وانت اخر نفس وش قد عزيز تصير، وبلحظه الموت تريدنا نملك. ايام البعد جبناها صفنات، وبين اماننا وحيرة امرنا، تجي لو ما تجي قضينا الايام وصرنا وياهو يدري شلون صرنا. صبرنا متاع صار، وبعدك بعيد وتجوع ايامنا وتاكل صبرنا. اش بعد يا الما تمر مو كافي الغياب، صار هواي ننتظرك تمرنا. نذرنا لك تجي وندعي لك تعود، وعمل سكيننا وشيب نذرنا. اثنين كانوا الك وماكو بحياتك فقط انا ونظر عينك، وعينك درتها ورحت ولا كان منك كنت، وبكل سهولة خسرت واحد من اثنينك. من رحت طاح القلب صحيته قوة وقعد باول حكاية انحكت عنك سال وينك. شديت عين الجرح جبته وجيت اعتذر يم باب سكينك. منين نجيب مثلك حتى ننساك؟ ومنو المثلك يعوضك لو خسرنا؟ الشبه كل 40 حكاية تنقال، وذا واحد يصح كان انتظرنا. تعال الجرح جن وما رضى يهيد، وحكينا وياه ما ينفع عذرنا، ويشق روحه على طوله وينكت جروحه، وقضينا خيوطنا وملت ابرنا. اش وقت يندق علينا ويضحك الباب ويترس بيتنا وصوتك يسرنا. الدنيا مو دنيا عشق يا ابن الحلال، ولا تخلينا بمحبتك للجبر. انت ابن العافية واحنا ولد الموت ربانا الفقر، وبيننا وبينك فرق كلش كبير، وما نقول اسباب كل هذا الفرق. ما نكمل السالفة لحد الاخير، من الاساس وياك مسدود الطرق. الله، ويانا ما ترهم وما نرهم محال، وياك ما نقدر ندوم ونستمر، وياه قال لك بالسهل درب الوصال، وانت تدري دروبنا مرتجم. الدنيا مو دنيا عشق يا ابن الحلال، ولا تخلينا بمحبتك ننجبر. خذني يمك بعد ما ظل كل عذر لا تعتذر، ليل عمر وعمرك مخلص بعد ما بي صبر. خلي نلم احلامنا ونحفظ صورهن قبل لا ياخذهن بدرب الفجر، وخلي نلم الباقيات سنين وسنينك نسويهن عمر. ظل وياي اريدك، ظل وياي اريدك، والبقن كم يوم، وهل كم يوم، هل كم يوم صار حدك وحدي. خليني ارد اشوفك، قمت احسك طيف يا عين تكض الطيف اللي يعدي. صرفنا سنين حبنا وخلصن تبذير، وعلى يوم نشوفك باكر نجدد. اخذني وياك اريدك، اريدك ما اريد الغير، وكون بسدك اقعد واقعد بسدي. لا تخليني وحدي، لا تخليني وحدي، منين اعرف الناس؟ لا اقدر اعاشر، لا خلق عندي احب شلون غيرك من ودي شلون. انا وياك كلش خلصت ودي، بقد حبك لنفسك كنت انا وياك. منو بقدك يحبك؟ ما حد بقد يلبيه ويا روحي. الطلعه طلعت مو شيرتكم علي لو صيحت ردي. اخذني وياك مني، اخذني وياك مني، ايش عندي باقي وياي؟ كله وياك اخذني وكل شي تودي. وشي يصيرن بعد؟ خلى اللي يصير يصير، خل كل شي الي ينقلب ضدي. خلي سنيني تغرق، خلي عمري يفيض، خلى قبال عيني وينهدم سدي. خايف صح كنت، بس كنت اخاف عليك، والمن بعدك انت وخايف شهدي.